عليكم. اذا بعد ما شفت معاكم لا كونطابيليتي جينيرال وشفنا دي زيليمون اللي غادي يستافد منهم اي واحد مقبل على ان كونكور في لا كونطابيليتي جينيرال كو سا سوا لو باسريل لو NCG او بيان ان ماستر CCA او دوطخ. اليوم غادي نشوفوا لا فينانس وتا هي غادي نعطيكم فيها دي زيليمون اسونسيال اللي خاصكم تكونوا عارفينهم باش دوزوا اي كونكور. اذا اول حاجه كيخصنا نعرفوا شنو هي وعلاش كدار هي l'analyse financière. Alors, l'analyse financière est une technique qui consiste à effectuer des redressements sur les documents comptables pour mettre en exergue la situation financière de l'entreprise. يعني كنديروا l'analyse financière باش نعرفوا la situation financière de l'entreprise واش مزيانه ولا لا. كنديروا هاد l'analyse sur la base des documents comptables ولكن كنديروا فيهم des redressements باش نتمكنوا اننا نشوفوا مزيان هذيك لا سيتوياسيون فينانسيير كيفاش دايره. هاد لا سيتوياسيون فينانسيير هي لا سونتي فينانسيير د لا سوسيتي، يعني كنعرفوا واش هاد لا سوسيتي راها غاده مزيان ولا لا. L'analyse financière est utilisée soit en interne pour améliorer les performances financières d'une entreprise. يعني l'entreprise تقدر دير هاد l'analyse financière باش تشوف راسها هي واش elle est performante ou non. Sinon كتصحح les problèmes اللي عندها باش تبقى performante. يا إما كيكون utilisé en externe pour se faire une idée de la situation financière d'un client, d'un fournisseur, d'un concurrent. يعني كيكون واحد la personne extérieure هو اللي كيبغي يدير هاد l'analyse financière باش يشوف هاديك لا سوسيتي. يا اما يقدر يكون ان كليون ان فورنيسور يعني كيشوف واش غادي يتعامل معاها، يا اما كيكون ان كونكورون يعني كيشوف واش هاديك لا سوسيتي كونكورونت واش هي غاديه احسن منه وكيشوف فين كاينه لا ديفيرونس باش يصححها. الوغ بالنسبه لي زوتيل ديال لاناليز فينانسيير كاينين لي طابلو هاهما حطيتهم لكم هنا غنحاولوا نشوفوهم من بعد، وكاينين لي راسيو حتى هما غادي نشوفوهم ان شاء الله. بالنسبه لي رودريسمون اللي هضرنا عليهم في الاول د لا فيديو، دونك قلنا باش نديروا لاناليز فينانسيير كنديروا ان رودريسمون دي دوكيومون كونطابل. هاد لو رودريسمون يقدر يكون يا اما ان ريكلاسمون ولا ان ريتريتمون. عقلوا على هاد لا ديفيرونس لحقاش كتحط بزاف في لي كونكور. Un reclassement signifie un reclassement des postes de l'actif et du passif. يعني كنبدلوا لهم لا ناتور، يا اما باغ اكزامبل كيكون هو راه باغ اكزامبل ان اكتيف سيركيلون كندوزو الديسپونيبيليتي، يا اما مثلا يكون عندي لاكتيف ايموبيليزي كندوزو لاكتيف سيركيلون. علاش وكيفاش غادي نشوفهم من بعد. المهم هادشي اللي كنعنيو بالروكلاسمون، يعني كنبدلوا ليه لو بوست فاش كاين. يا اما un retraitement. Le retraitement est lié à l'évolution des postes de l'actif à leur valeur réelle. يعني انا عندي واحد لو بيان مثلا فيه 10000 درهم ولات 15000 ولا موان دو 10000، دونك كندير ان ريتريتمون باش نحطو ندير ليه لا فالور ريال ديالو. دونك هاد لي رودريسمون كنديرهم على ان بيلون كونطابل، هكا كنحصل على ان بيلون فينانسيي. تري بيان. الوغ لي رودريسمون اللي ممكن يكونوا او نيفو دو لو بيلون، يعني يا اما يكونوا ريكلاسمون ولا ريتريتمون. اول حاجه كتكون عندي اون ايموبيليزاسيون اون نون فالور كنحيدها. اول حاجه كندير كنحيد ايموبيليزاسيون اون نون فالور قبل ما نشوف لي زانفورماسيون اللي عندي ابري هذاك لو بيلون كونطابل. يعني كنحيدها. كيفاش كندير؟ كنحيدها من اكتيف ايموبيليزي اي من لي كابيتو بروبر. ثاني حاجه اي بلو فاليو عندي يعني كتكون لا فالور ريال كبر من لا فالور كونطابل كنزيدها. كنشوف هذاك لاكتيف كونسيرني اللي تزادت فيه وكنزيد لا كونتربارتي في لي كابيتو بروبر. يعني هنايا كنهضروا على ريتريتمون وماشي ريكلاسمون. لا ميم شوز بالنسبه لموان فاليو، يعني هي فاش كتكون لا فالور ريال اللي تعطاتني في لي زانفورماسيون كبر من لا فالور كونطابل، دونك كنحيدها من لاكتيف كونسيرني وكنحيدها من لي كابيتو بروبر. بالنسبه لو ستوك اوتيل ou bien لو ستوك دو سيكوريتي، يعني هو واحد لو ستوك اللي ما غاديش نستعملو انايا تدوز واحد لا بيريود ديال العام، يعني غنبقى مخبيه ما غنستعملوش داك العام.
دونك كنحيدوه من لي ستوك وكندوزوه لاكتيف ايموبيليزي. علاش؟ حيت يبقى عندي اكثر من العام. بالنسبه لي كريونس ا بلوس دان نون، يعني حنا عطينا دي كريونس ولكن ما غاديش نتخلصوا فيها تيفوت عام، دونك كنبدل ليها لا ناتور. هنا فين غنديروا لو ريكلاسمون، غنحيدها من كريونس وغندوزها لاكتيف ايموبيليزي حيت ما غاديش ناخذ لو مونطون ديالها تيدوز عام. بالنسبه لي تي في بي فاسيلمون سيسيبل، يعني نقدر نبيعهم في اي وقت، نقدر نبيعهم دابا. يعني غنحيدهم لي كريونس وغادي ندوزهم لديسپونيبيليتي، يعني بحال فلوسهم راه ديجا عندي. بالنسبه لي تي في بي ديفيسيلمون سيسيبل غادي نحيدهم لي كريونس وغندوزهم لاكتيف ايموبيليزي، يعني صعيب انني نبيعهم حتى غادي يدوز واحد لا بيريود ديال عام تقريبا، يعني غيبقاو عندي في لاكتيف ايموبيليزي. بالنسبه لي ديفيدوند، لي ديفيدوند غادي نحيدوهم من غادي نحيدوهم بلوتو من لي كابيتو بروبر وغادي ندوزهم ديت ا كور تيرم. علاش؟ حيت هادوك صافي ولاو كيتسالوهم لينا الناس اللي خاصنا نعطيوهم لي ديفيدوند، يعني لي زاكسيونير. بالنسبه لي زونبران ان موان دان نون، هي امبران ولكن صافي قربت تسالي لا بيريود ديالها، دونك كنحيدها من ديت ا لون تيرم وكندوزها ديت ا كور تيرم، يعني داكشي اللي بقى غادي نخلصو في قل من عام. بالنسبه البري ا موان دان نون لا ميم شوز ولكن بالعكس، حيت هذا ان بري دونك هو واحد لا كريونس دو بلوس دان نون اللي كنديرها في لاكتيف ايموبيليزي، ولكن دابا قربت ناخذها، دونك غادي نحيدها من لاكتيف ايموبيليزي وغادي نديرها في لي كريونس. بالنسبه لي بروفيزيون دورابل بور ريسك اي شارج سون اوبجي، يعني نون جيستيفي، كانت دات واحد لا بروفيزيون او نيفو د لا كونطابيليتي مي من بعد اتضح انها نون جيستيفي. يعني هاد لا بروفيزيون شنو لوريجين ديالها نورمالمون، يعني دوزتها انا كوم اون شارج. فاش دوزتها كوم اون شارج نقصات ليا لامبو، يعني حيت لي برودوي موا لي شارج كيعطينا لو ريزولطا، دونك انا كنقصها من الباز اللي غادي نحسب عليها لامبو، سكيفي ما تحسبش عليها لو طو دو 30%. داكشي علاش اول حاجه غادي نديرو غادي نحول 30% ديالها لديت ا كور تيرم، يعني هذيك واحد لامبو اللي غادي تخلص عليها. ثاني حاجه غادي نحيد داكشي اللي بقى من لي كابيتو بروبر ونحيدو من ديت ا لون تيرم. علاش؟ حيت هي سي اون بروفيزيون دورابل، كنحيدها من ديت ا لون تيرم دو 100%، نزيدها في ديت ا كور تيرم دو 30% اللي هي لامبو اللي ما خلصش عليها، ونزيد لو كابيتو في لي كابيتو بروبر نزيد 70%. بالنسبه للبروفيزيون مومونطاني بور ريسك اي شارج سون اوبجي، حتى هي نون جوستيفي ولكن هي كانت عندي قل من عام، دونك ما طرحش عندي هاد لو بروبليم ديال لامبو حيت هي قل من عام راه ديجا كاينه في ديت ا كور تيرم. غنحيد 70% وغتبقى ديك 30% ديال لامبو كيما قلنا، وبالنسبه لي كابيتو بروبر غادي نحيد منها 70%. انا كنحاول نشرح لكم بالمنطق باش تعقلوا عليهم ماشي تحفظوهم. دونك بالنسبه للبلافون ديسكونت غادي نحيدوه من لي كريونس وندوزوه لديسپونيبيليتي، حيت غادي يكون عندنا دابا حيت سي ان بلافون ديسكونت. بالنسبه لي كريونس تو ويتين يعني موان دو 8 جور غنحيدهم من كريونس وندوزهم لديسپونيبيليتي، صافي كنعتبر راسي راه غادي ناخذ فلوس كاينين عندي ديك الساعه. بالنسبه للفورنيسور ا بلوس دان نون، يعني هي واحد لا ديت ولكن ما غاديش ناخذها حتى تدوز عام، غنحيدها من ديت ا كور تيرم ونزيدها لديت ا لون تيرم. سي سامبل اي فاسيل، غير فهموا لوجيكمون وغادي تعقلوا عليه. غادي نعطيكم هنا واحد ليكزامبل بالنسبه للناس اللي بغاو يفهموا اكثر. واحد لابليكاسيون، دونك هنا عندنا لو بيلون دو لونتربريز، عندنا لو بروت و لو نيت بالنسبه لاكتيف. دونك غادي تحيدوا هذاك لو بروت، ما تبقاوش تشوفوا فيه في اي اكزرسيس، ما كنخدموش بلو بروت كنخدموا بلو نيت. الوغ وعندنا لو باسيف، دونك هنا غادي نشوفوا شنو هما لي شونجمون اللي ممكن يداروا على هاد لو بيلون. دونك هنا عندنا دي زانفورماسيون، عندنا لا فالور دو لي كونستركسيون لا فالور ريال،
les constructions de matériel transport et matériel informatique. Donc اول حاجه غادي نديرو قبل ما نبداو هاد لي زانفورماسيون كيما قلت لكم عندنا دي فري بريليمينير دو 20000 درهم. دونك خصني نحيدهم قبل ما ندخل نقرا هاد لي زانفورماسيون. ها هما لي فري بريليمينير moins 20000 من لي كابيتو بروبر. دونك هذا هو لو طابلو دو ريدريسمون et de reclassement كيكون عندي في الاول لاكتيف immobilisé, stock, créance, disponibilité. وبالنسبه للاكتيف كيكون عندي كابيتو بروبر, dette à long terme, dette à long moyen terme et dette à court terme. كنشوف هاد لي فالور اللي عندي كنقارنهم مع لي فالور اللي عندي في بيلون كونطابل. دونك كونستركسيون, ماتيريال ترونسبور, ماتيريال انفورماتيك. دونك كنحسب لا ديفيرونس وفاش كتكون زايده كنزيدها, فاش كتكون ناقصه كنقصها. دونك بالنسبه لا كونستركسيون عندي ان بلو فالي دو بلوس دو 140000 كنزيدها في لاكتيف ايموبيليزي et في لي كابيتو بروبر. لا ميم شوز بالنسبه للماتيريال ترونسبور et matériel informatique. On dit plus-value, moins-value. Donc c'est clair. Nous avons le stock utile, les stocks ou l'actif immobilisé. Quatrièmement, on dit les 3 sur 4 des effets à recevoir sont escomptables. Donc كنحيدهم من لي كريونس وكنزيدهم من الديسپونيبيليتي. علاش؟ حيت باش كنديرو لي كونط كناخدو الفلوس ديالنا في داك الوقت. La provision pour risque et charge est injustifiée pour la moitié. Donc كنعاودو نحسبو هذاك الشيء اللي كنا غادي نديرو بالنسبه لا بروفيزيون, ولكن غنحسبوه على 50%. يعني 50 الاخرى اي جوستيفي. دونك غنحسبو 50%. Puis, غادي نزيدو 70% في لي كابيتو بروبر. غادي نحيدو 100% من لي ديت لو موين تيرم et غادي نزيدو 30% في ديت ا كور تيرم. دونك بالنسبه le 1 sur 5 de l'empreinte sera payé dans un mois. Donc غناخد هذاك le 1 sur 5 غادي نحيدو من ديت ا لون تيرم ونردو ديت ا كور تيرم, حيت مبقاتش غادي تخلص في اكثر من عام, بقات لها غير شهر وغادي نخلصوها. بالنسبه لو بينيفيس قالوا لينا فيه بلي 30% à la réserve et le reste sera distribué dans 3 mois. Donc distribué غادي يكون distribué comme dividende. Donc 70% غادي نحسبوها وغادي نحيدوها من لي كابيتو بروبر وغادي نزيدوها في ديت ا كور تيرم. Donc voilà, c'est très simple. غادي نجمعوا لي طوطو وغادي نشوفوا واش عندنا ليكيليبر. قبل ما ندوزو لي راسيو اللي قلنا في الاول بلي هما parmi les utiles de l'analyse financière, غادي نشوفوا هاد لي مو تكنيك وغادي تركزوا لهم لحقاش كيسولوا لهم بزاف. دونك غادي خصنا نعرفوا شنو هي لا solvabilité. La solvabilité, c'est la mesure de la capacité d'une personne physique ou morale à payer ses dettes sur le court, moyen et long terme sans se retrouver en défaut de paiement. يعني كنقول ان واحد الشخص باللي هو solvable الا كان هو قادر يخلص لي ديت ديالو في لو كور, moyen et long terme. يعني ما غاديش توصل واحد لاشيونس ويكون هو ما عندوش باش يخلص. نفهمو اكثر. Pour une entreprise, son actif composé des immobilisations des stocks en cours des liquidités doit être supérieur à son passif, dette bancaire, fournisseur, etc. يعني داكشي اللي عند لونتربريز لاكتيف اللي عندها هي خصو يكون اكثر من الباسيف اللي كيتسالوها الناس. يعني لوجيك داكشي اللي عندك اكثر من داكشي اللي كيتسالوك الناس, هكا غادي نقولوا بلي نتا solvable. Étant donné que la solvabilité est la capacité à répondre à ces échéances financières, à tout moment, on peut calculer la solvabilité d'une entreprise à court terme, moyen et long terme. يعني هاد la solvabilité نقدروا نقسموها على حسب الوقت. نقدروا نهضروا على لو court terme, moyen et long terme. نحسبوا واش هاد l'entreprise est solvable على هاد لي 3 نيفو.
يعني أن هاد l'entreprise ممكن تكون solvable à court terme ou ما تكونش solvable à moyen terme ou le contraire. Pour trouver par exemple la solvabilité d'une entreprise à moyen terme, on prendra en compte les dettes à échéance à moyen terme et non c'est la échéance plus longue. يعني باش نعرف أنا moyen terme غناخد les dettes اللي عندها في هذاك le court terme بوحدو. À cet effet, une entreprise peut être solvable à long terme mais pas à moyen terme. يعني كيما قلنا تقدر تكون solvable في واحد لو نيفو ولا بالنسبه لو نيفو الاخر. غادي نشوفوا هادشي بلو ديتاي مي ليسونسيال اننا نفهموا لا solvabilité. دونك الا هضرنا على لو court terme يعني لا l'entreprise تكون solvable à court terme هادشي غادي يلو حنا لا liquidité. Il est en quelque sorte la solvabilité à court terme. Il s'agit de la capacité à faire face à ces échéances immédiates. Par exemple, les dettes financières à très court terme, des salaires où on court la TVA. يعني ملي كنهضروا على لا ليكيديتي كنهضروا على دابا على هاد الايام واش لونتربريز عندها الفلوس باش تخلص داكشي اللي عليها في هاد الايام. يعني واش عندها فلوس باش تخلص لي سالير مثلا ديال هاد الشهر، تخلص لا TVA ولا ديت فورنيسور اللي وصلت لاشيانس ديالهم هاد الشهر. Donc la liquidité est en quelque sorte la solvabilité à court terme. Pour faire face à ces dettes, la société doit disposer des liquidités suffisantes ou de quasi-liquidité. Il faut donc de la trésorerie, monnaie disponible et éventuellement des actifs transformables immédiatement en liquidité. يعني كما قلنا باش هاد لا سوسيتي تخلص خص تكون عندها يا اما لا ليكيديتي كامله يعني عندها لا موني في لا تريزوري يا اما تكون عندها واحد لا مواتيي وعندها او ميم طون دي زاكتيف اللي ممكن يوليو immédiatement des actifs liquides. Sans liquidité suffisante, une entreprise ou même une personne peut se trouver en défaut bien qu'elle soit solvable. يعني تقدر تكون solvable ما عندكش لا liquidité، l'actif ديالك ما يقدرش يتحول ليكيديتي، دونك هنا راه غادي يكون عندك ان بروبليم. لو بيلون فينانسيير هاد لو بيلون فينانسيير خرجناه ملي جمعنا لو بيلون كونطابل مع لي غودريسمون اللي درنا ولا لي طوطو اللي خرجوا لينا هما اللي حطيناهم هنا. دونك سولو هاد لو بيلون فينانسيير غادي نحسبوا دي راسيو. غادي لي راسيو هما اللي قلنا بلي هما parmi les outils l'analyse financière. دونك غادي نعطيكم لي فورمول غادي تخدموهم نتوما بالنسبه لهاد ليكزارسيس وغادي ديروا لو كومونتير ديالهم وابري غادي نلوح لكم لا كوريكسيون في لو جروب فيسبوك. هكا غادي تشوفوا واش فهمتوا مزيان دو كوا il s'agit علاش كنحسبوا هاد لي راسيو وشنو كيعنيو. دونك هادو هما لي فورمول الاولين هادو هما لي فورمول الاولين وهادو هما لي فورمول الثانيين. دونك ابليكي s'il vous plaît ابليكي شوفوا راسكم واش فهمتوا مزيان et après on corrigera ensemble ان شاء الله. دونك كنتمنى لكم التوفيق في امان الله.